يا هلا والله ومرحبا، يا هلا والله ومسهلا. احنا اليوم في زواج اخونا نواف ابن سلطان ابن نصيب ابن الكابتن لاعب نادي الهلال آنذاك، الله يعطيه طولة العمر والصحة والعافية، على كريمة أحمد ابن عبد العزيز الملحم. يا هلا والله ومسهلا، يا هلا والله ومرحبا، وخلوكم معنا وشاهدوا اليوم كباتن الكرة السعودية. والد عريسنا الكابتن سلطان بن عيسى بن نصيب، الله يوفق ان شاء الله ولدك ان شاء الله، ويجمع بينهم خير، ويألف ما بين قلوبهم، يجعل لهم من النواصي المباركة. امين يا رب. شو الساعة المباركة اللي نشوف ونطيب وبصحه وسلامه. الله يسلمك، الله يطول لنا بعمرك. عاد بعلمك سر، تسمح لي؟ يسلمك. الله يخليك. الله يجعل ما يقول لي لا. لا اجعل والديك. الله يخليك، فاجاتني السر. الله يسعدك. الله يسلمك. شكرا شكرا، الله يطول عمرك، ما قصر. فارسنا هالليلة نواف بن سلطان بن عيسى بن نصيب، ما نقول لك الا كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام لصحبه الكرام: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع الله بينكم الخير. الله يجعل لك من الناس. امين يا رب يا رب، ويجعلك تشوف على وجه الخير والسعة. امين امين يا رب، ويرزقكم الذرية الصالحة امين يا رب، اللي تعبدوا حق عباده. امين يا رب. يا هلا والله. بس الشعور كذا شعور ما اقدر اوصفه. الله يطول بصحة وسلامه الوالد بجنبك. الحمد لله، هذا اللي شرفني. الله يخليه لنا يا رب. شكرا شكرا. اخوي الغالي عم العريس عبد الله بن نصيب بن عيسى بن نصيب، الله يوفق ان شاء الله. امين، وعقبال ويجمع بينهم الخير. اللهم امين، ويالف ما بين قلوبهم ويجعلهم النوس، يجعل ابو عيالهم. اللهم امين، ويشفي كابتننا سلطان بن نصيب. امين امين، دعواتكم اي والله، وجميع مرضى المسلمين. حبيبي يا هلا والله، شرفتنا والله يا غالي. الله يسعدك واغلى من يجي. الله يسعدك ان شاء الله، لنا الشرف. شكرا شكرا. صاحب السمو الملكي الامير فيصل بن عبد الرحمن بن سعود بن عبد العزيز، الله يوفق ان شاء الله فارسنا الجميع، ويوفقهم ان شاء الله ويكتب لهم الخير، والله يوفق الجميع. اللهم امين. شكرا شكرا. سمو الامير، سمو الامير سعود بن سلطان بن محمد، الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ان شاء الله. ان شاء الله. كلمة للعريس ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله بالذريه الصالحة ان شاء الله. اللهم امين ان شاء الله. الله يجزاكم عنا خير. شكرا طال عمرك، شكرا شكرا. الله يسلمك. اخوي المتالق دائما اخوي سعود الجبر ابو نايف، وفق الله عريسنا الليلة وجمع الله بينهم بخير. امين ان شاء الله، يوفقنا يوفق ما قالوا ابو بندر وعياله ان شاء الله، يوفق نواف. اللهم امين. شكرا شكرا طال عمرك، جزاكم الله بالخير. ويا هلا والله باخوي، يا حي الله بن عواد، بشرنا عنه. الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير، يالف ما بين قلوبهم. يا هلا والله باخوي، ترى هذا من حقين الدراجات العبد الكريم، وشلونك؟ الله يطول عمرك. الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. شكرا شكرا طال اخوي عبد الله العريعي، الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ان شاء الله. الله يوفقهم ان شاء الله. اللهم امين. شكرا شكرا. اخوي خالد البرغش، الله يوفق فارسنا هالليلة. رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجعل زواجه مبارك. الشيخ سلطان شرف لنا ان نحضر زواجه، نسال الله سبحانه وتعالى يوفقهم ويجعل زواجه مبارك وييسر امورهم يا رب. اللهم امين. صلى الله وسلم على رسول الله. كلمة للعريس. الله يوفقه ويثبته وييسر امره. امين. والعروس؟ والعروسه بعد، الله يجمع بينهم على خير. اللهم امين. بارك الله لهما وعليهما وجمع بينهما بخير. صدق الرسول عليه الصلاة والسلام. شكرا شكرا طال عمرك. كابتن خالد الداير، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة. اللهم امين. يقول بارك الله له وبارك عليه وجمع بينهم بخير. اللهم امين. ويرزقهم الذرية الصالحة. اللهم امين. جزاك الله خير. شكرا شكرا كابتن. اخوي منصور القاسم، الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويالف ما بين قلوبهم. تشكر طال عمرك، تشكر تشكر. اخوي عبد الرحمن المرزوق، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله، الله يعطيك الصحة والعافية. اخوي فهد الزعاقي، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ويالف ما بين قلوبهم. انت صاحب حضور مميز، تشكر طال عمرك، تشكر تشكر. الله يسعدك، الله يطول بعمرك. شكرا يا طويل العمر. اخوي محمد خيري، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم خير. الله يطول بعمرك، الله يسعدك. شكرا شكرا. عبد الله المهيري، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم خير. المهيدي يشهر من نار على علم، الله يسعدهم ان شاء الله. وش تقول طال عمرك فارسنا هالليل؟ اللهم امين. الله يوفقهم امين ويسعدهم امين. الله يسعدك. شكرا شكرا. ابو بندر خالد العساكر، وشلونك طال عمرك؟ ابن عسكر، وشلونك؟ بشرنا عنك، الله يوفقهم ان شاء الله. الله يجزاك خير. وشلون اخوي خالد بن عسكر؟ طيب ان شاء الله، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ويالف ما بين قلوبهم. شكرا شكرا. كابتن نادي الهلال بداح القحطاني، الله يعطيك طول العمر والصحة والعافية. ويسلمك. وعلى البركة ما سوى اخونا سلطان بن نصيب هذا أخو. بزواج ابنه. هذا اخو طال عمرك رقبة ما يحتاج، انا وياه عشرة عمر طال عمرك في النادي وغير النادي، ونعم الرجل. وهذا من الوفاء. والله يبارك لهم ان شاء الله، يزيدهم ان شاء الله من فضله. اللهم الله آمين. يوفقهم دين اللهم واخره، آمين. ولنا شرف احنا شفناك. الله يسعدك. والله اني تعبان لكن سلطان عزيز عليك، خليت كل الامور وجيت. الله لانه يطول اخو غالي علي. الله يغليك ويطول باعمارك. شكرا شكرا، الله يطول بعمرك. شكرا كابتن بداح. هالحكم ادليم القحطاني، الله يعطيك طول العمر والصحة والعافية ويوفق فارسنا. الله يبارك فيك. كنا سعيدين اليوم ان نعيش ليلة جميلة في فرحه اخونا سلطان بزواج ابنه، فلك منا الدعاء بالتوفيق والسعادة للزوج، وان الله ان شاء الله يوفقهم ويجمع بينهم على خير. اللهم امين. سلطان دائما وفي، ووفيا كلاعب، وفيا كزميل، ومن اكرم الكرام اللي انا عرفتهم. ونعم. نعم صحيح، انا ما لحقت وحكمت له، لكن جيت على الرعيل اللي بعده ابو بندر مشهود له، هو كل الرحلات دائما هو القائد، هو القائد للرحلات سواء داخل المملكة او خارج المملكة. الله يطول له مني عمرك. تحية، ولك مني تحية يا الموسى. الله عبد العزيز يطول. الموسى الهاوي ابو عبد الله. الهاوي ابو عبد الله. الله يحفظك ويبارك فيك. شكرا لك. شكرا شكرا. يا هلا والله. اخوي عبد العزيز الشدي، مساك الله بالخير. مساء النور. الله يوفق فارسنا اللهم الليلة. امين. ويجمع بينهم. وابو بندر ما يرد له طلب. الله يطول. ودعوته مجابه. ويستاهل. اي والله يستاهل. انه راعي مواجيب. نعم نعم. الله يطول الله بعمره ان شاء يكرمك الله ويحفظك. واعماركم شاكر فضلك. ويسعدكم قلامي ان شاء الله. شكرا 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 طال عمرك. اخونا الشاعر ابو علي ابراهيم ابن طلحة شاعر العام. وين عبد يلا الله؟ حيا طال عمرك. عبد الله. الله يوفق ان شاء الله فارسنا. تعال تعال ويجمع بينهم على خير ويرزقهم الذرية الصالحة. اللهم هذا امين. هو شرف وتشريف حضور نجل الله يسلمك ابو علي، يطول في عمرك. وعمركم ان شاء الله ويوفقه ان شاء الله. يا هلا والله ومرحبا. شكرا شكرا طال. أبارك للأستاذ سلطان بن نصيب كابتن ولاعب نادي الهلال بزواج نواف، الله يوفقه وعقبال إن شاء الله البقية وعقبال عيالك يا طويل العمر. الله يطول بعمرك. شكرا شكرا. عبد الله الله يسعدك. البيشان. شكرا. اخوي الغالي انس بن عبد المحسن بن سعيد. حياك الله. انت والله سفير السنابات، قربته المجتمع، قربت الاحباب والاصحاب. هذه رسالة عظيمة واستمر عليها، ترى مقبول عند المجتمع، عند اعيان اهل الرياض خاصة. الله يطول بعمرك ان شاء الله ويوفق ان شاء الله فارسنا الليلة نواف بن سلطان بن والله نصيب. احييك على زواجه ان شاء الله غدا. ان شاء الله تعالوا لنا الشرف. الله يطول بعمرك. شكرا شكرا. الله يسلمك. اخوي ابو طلال، كلمة للعريس. الله يطول. الله يوفقهم. هذا زواج ولدنا حبيب نواف ولد جدتي. الله يطول بعمرك ويلبس كتاب الصحة والعافية. حبيبنا وتاج راسنا، الله يجمع بينهم. امين. ويوفقهم ويسعدهم يا امين، رب العالمين. ويقر عيوننا بسلامك وبشفائك عاجلا غير اجل. يا هلا والله ومرحبا. شكرا شكرا طال عمرك. الحكم الدولي عبد الرحمن الزيد. الله يحييك. يمسك بالخير. الله يسلمك. يطول بعمرك ان شاء الله. سعيدين ولد الله الخال ان يسعدك. نشوفك الله اليوم. يوفقهم ويجعلهم بخير ان شاء الله. اللهم امين. علي ولا كان يعطيني كروت الحمر. هو قلب دفاع الهلال. كم كرت اعطيته ولد خالي؟ ما لحقت الابداع. عليه، انا من عياله. لا الله يطول بعمرك. زميل العمر في التحكيم. نعم. وياه لازم. ايه يلا ها. ما شاء الله تبارك الرحمن. سعد الحوشان زميل خريج التربية البدنية من الجامعة. زميل ابو بندر. ما شاء الله. الاسم قلنا طال عمرك؟ سعد الحوشان. ونعم والله. الله يطول بعمرك ان شاء الله. سعد الحوشان اخونا بداح. الله اكبر. زيد دليم. دليم ولد الخال عبد الرحمن الزيد، كلكم خير وبركة، لا خلا ولا عدم. الله يطول بعمرك. الدكتور عبد الله الرشيد، يلا حياة. وشلونك؟ الله يطول بعمرك. مبروك المعاريس، الله يوفقهم بالتوفيق ان شاء الله. اللهم امين. الله يجزاك خير. شكرا شكرا طال عمرك. جزاك الله بالخير. وشلونك؟ الله يطول بعمرك. الله يوفق فارسنا الليلة ويجمع بينهم الخير ويألف ما بين قلوبهم. مساك الله بالخير. وشلونك؟ الله يطول بعمرك، الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. شكرا طال عمرك. اخوي محمد العيسى. نبارك لأخينا الغالي سلطان النصيب في زواج ابنه، نتمنى له إن شاء الله التوفيق. هذه ليلة سعيدة تشرفنا بالحضور فيها. الله يطول بعمرك، شكرا شكرا طال عمرك. الحكم الدولي لكرة الطائرة أخوي ناصر المهنا، الله يوفقهم إن شاء الله. الله يجزيك خير، الله يوفقهم ويبارك لهم ان شاء الله، وتشوفون عيالهم يا رب العالمين. هالساعة المباركة ان نحضر ونشوفكم ونتعرف عليكم. الله يسعدك إن شاء الله، شكرا شكرا، الله يطول بعمرك. أخوي عبد الرحمن المسعد. اهلا وسهلا، الله يحييك ويرضى عليك، الف مبروك لعرسان، والله يوفقهم ان شاء الله يفرحوا بذريتهم. اللهم آمين، شكرا شكرا طال. مساك الله بالخير. هلا وسهلا، حياك الله، مساء الخير. هلا. أخوي مقبل الخلف. بسم الله الرحمن الرحيم، الله يبارك لهم ويجمع ما بينهم، ويجمع ما بينهم بالمودة والمحبة يا رب يا كريم. آمين يا رب. يعطيهم من الذرية الصالحة. الله يجزاك خير، شكرا شكرا طال عمرك. أخوي صالح العريني. الله يسلمك. الله يوفقهم إن شاء الله. الله يوفقهم ويجمع بينهم ويسعدهم بخير. ان شاء الله، يرزقهم بالذريه الصالحة. اللهم امين. اللهم آمين. شكرا شكرا طال جزاك الله عمرك. خير. اخوي فواز المسعد، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويالف ما بين قلوبهم. خير. الله يسعدك. يوفقهم ويرزقهم الذرية الصالحة باذن الله. ان شاء الله تعالى، شكرا شكرا طال عمرك. السلام عليكم. والسلام ورحمة الله وبركاته. اخوي منصور الناصر ابو نايف، شلونك الله طال عمرك؟ يسلمك، كيف صحتكم؟ الله نحمد الله الف ونشكره. مبروك للجميع ان شاء الله. اللهم الله آمين. يوفقهم ان شاء الله، يجمع بينهم بخير ان شاء الله. اللهم امين. الله يرضى عليك. الله يجعل لهم من النواصي المباركة. شكرا، الله شكرا يجزاك شكرا خير. طال عمرك. اللهم امين، شكرا، الله يطول عمرك. اخونا الكبير حمد التويجي، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. يا هلا والله ما سلام. اخوي ناصر الحميدي، الله يعطيك طول العمر والصحة والعافية. حبيبي الله يسعدك. ويوفق فارسنا هالليلة. باركين، الله يجمع بينهم بخير. اللهم ويرزقهم الذرية الصالحة. امين. وبندر رجل مضياف ويستاهل والله العظيم. كابتن سلطان بن نصيب عنا له على ما قال الكل يحبه. الله يسعدك. الله يطول بعمرك، شكرا. اخوي سعيد بن عبد الله بن بيشان، الله يعطيك طول العمر والصحة والعافية ويوفق فارسنا هالليلة. امين يا رب العالمين. اللهم امين. سعيد يا ابو عبد الله. شكرا شكرا. اخوي سامي الحكير، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير، وطمنا عن صحة عمنا ووالدنا عبد المحسن، الله يطول بعمره ان شاء الله. يا هلا والله ومرحبا بالشلهوب كلهم، وشلونك؟ الله يطول بعمرك، الله يسعدك. نتمنى لهم ان شاء الله حياة سعيدة في ظل الحمد لله المملكة العربية السعودية واهله، سلطان والدته وكل ما شاء الله من اللي يعني حضروا هنا، نتمنى لهم بعد برضه التوفيق في اي شيء. الله يسعدك ان شاء الله، الله يطول بعمرك، شكرا شكرا طال عمرك. اخونا الكبير اخونا محمد التويجري، الله يعطيك طول العمر والصحة والعافية. الله يسعدك. ابو بندر الجميع يعني له طال عمرك. الله يسعدكم. الله يسعدك. اخوي عبد الاله بن موسى، الله يطول بعمرك ويغفر لعبد العزيز الموسى والمسلمين اجمعين. شعورك اليوم زواج اخونا الكابتن سلطان بن نصيب ابنه؟ الحمد لله، هذا شعور الحقيقة نسأل الله عز وجل قبل المشاعر له التوفيق، وان الله يرزقهم الذرية الصالحة، وان الله يجمعهم على خير، ويجعل ان شاء الله اقبالهم على خير، بركة وخير، ويكبر حظهم دنيا واخره. اللهم امين. وعقبال شباب بنات المسلمين. اخونا وحبيبنا اخونا ابو نواف، نفرح زواج ابنه اخونا سلطان، وله قدر مكانه عند كل اللي يعرفه. الله يسعدك ان شاء الله، ولا يبغى غريبة عليك طال عمرك، ولا يبغى غريبة عن ابناء عبد العزيز الموسى حضور المحافل. تشكرون طال عمرك، تشكرون تشكرون، شكرا شكرا، الله يسعدك. السلام عليكم. موفقين ان شاء الله. امين. محمد. كذب، هذا حكم دولي عالمي، ها طائره ويا ناصر مهنا كلهم حكام طائره. ونعم والله، الله يطول بعمرك ان شاء الله ويوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. شكرا شكرا طال عمرك. دعمك يا حبيبي. الله يسعدك. هلا ابو صالح، يا هلا والله، مرحبا ما شاء الله. اخوي خالد بن شجاع بن حميضان، الله يوفق فارسنا هالليلة. يوفقه ان شاء الله بالرفاه والبنين ان شاء الله. اللهم امين، يجمع بينهم. هلا والله. الله يسعدك ان شاء الله. شكرا شكرا. العم نهار بن عريعر، الله يطول بعمرك ويسعدك ان شاء الله ويوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم ان شاء الله. شكرا. كلمة للعريس. الله يسلمك. اللهم امين. مبروك العريس ويوفق الله الوقت مبارك ويا الزوجة ان شاء الله وفالهم العيال باذن الله. باذن الله تعالى. شكرا شكرا طال. يا هلا والله وغلا، يا حيا الله بسفير آل ناصر كلهم، وشلونك؟ الله يطول. اخوي عبد العزيز السلولي، الله يطول عمركم ان شاء الله. يا هلا يا ونعم والله بالدرعيه كلهم، يا هلا والله ومسهلا. الله يطول بعمركم، انتم اهل العرضة، انتم على ما قال اهل الدرعية، لا خلا ولا عدم ان شاء الله. ونعم والله، الله يسعدك ان شاء الله، الله يسعدك ويطول بعمرك. دائما نتسباكم بالعلوم الطيبة. الله يطول بعمرك ويخليك يبا. يا هلا والله ومرحبا. وش تقول طال عمرك اليوم الفارسنا؟ على خير ان شاء الله. اللهم امين، جزاك الله خير. شكرا شكرا اخوي مراد. اخوي راشد ابو حمر، حياك الله، مبارك لعريسنا الله يوفقه. امين امين، الله يجزاك خير. شكرا شكرا. اخوي صالح السيد، نبارك للعروس والعريس وان شاء الله يتمم بخير ان شاء الله يا رب يا كريم يا الله. اللهم امين. شكرا شكرا طال عمرك. شاء الله. اخوي خالد السلمان. يجزاك بالخير يا خالد. جزاك الله بالخير. جزاك طيب. شكراً. الله يوفق فارسنا الله يطول هالليلة عمرك يا أحمد. ويجمع بينهم بخير. يا هلا الله يجزاك بالخير. الامير فهد بن مشاري. عامر بن شجاع. سمو الامير خالد بن يزيد ال سعود. جزاك الله بالخير طول العمر. هلا. معروف معروف. معروف، الله يطول بعمرك. هلا والله وغلا. هلا والله وغلا، يلا حيا، بشرنا عني. الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. يا هلا والله ومرحبا يا ابوي، يا هلا والله مرحبا. ما شاء الله تبارك الرحمن. اخوي خالد الشلهوب، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ان شاء الله، ويجعل لهم من النواصي المباركة. شكرا شكرا طال عمرك. اخوي ابراهيم الغدير، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير. شكرا شكرا طال عمرك. الكابتن عبد العزيز الشليل، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير. يا هلا والله ومسهلا. يلا مع الكاميرا واحد. سعد بن عبد المحسن بن حكير وسلطان بن نصيب، ما شاء الله تبارك الله. اخوي بندر بن عثمان بن صالح، الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. يا هلا والله ومرحبا. شكرا شكرا طال عمرك. اخوي مساعد بن عبد المحسن بن حكير، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. شكرا شكرا طال عمرك. الكابتن عبادي الهذلول، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. طالع علينا يا عبادي، ما عليك بالموس. يلا مع عبادي ابتسامة. كابتن عبادي الهذلول، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. اليوم شفناكم طال عمرك بصحة وسلامه، الله يطول بعمرك. شكرا شكرا طال عمرك. الكابتن يوسف خميس سلطان بن نصيب، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن وهو ارحم الراحمين. ما شاء الله. حضورك اليوم؟ حضوري اليوم أنا والله سعيد جدا بحضوري لزواج ابن الكابتن والصديق العزيز سلطان بن نصيب. الله يطول عمرك. يقول الله يبارك لهم ويوفقهم يا رب. آمين. ما دريتها. شكرا طال عمرك. الله يسعدهم. الدكتور عبد الله البرقان، الله يوفقهم ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله يوم الصحة. فهد بن عبد الرحمن بن سعيد، والد ومؤسس الهلال، الله يجعله بعليين ويغفر له ويرحمه وأمة محمد أجمعين. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يوفقهم ما شاء الله. الأستاذ خالد السيف، رئيس نادي الرائد سابقا، الله يعطيه طولة العمر والصحة ويوفق فارسنا الليلة ويجمع بينهم بخير. اوه استاذ محمد خيري اشهر من نار على علم. في اخبار جديدة اليوم شيء؟ خلاص الله يعطيك طولة العمر. محمد العبدي ابو مشعل ما شاء الله. الله تبارك الرحمن. دامت افراح المسلمين ودامت افراح النصيب يا حي يا قيوم يا ارحم الراحمين. بسرعة عريس، يلا مع الكاميرا. ما شاء الله تبارك الله. يلا الاستاذ عبد العزيز الزلال، ما شاء الله تبارك الرحمن. دامت افراح المسلمين. ما شاء الله تبارك الرحمن وهو ارحم الراحمين. الطياش والنصيب، الله يسعدكم ان شاء الله، الله يوفقهم ان شاء الله، الله يوفقك يا عريسنا. سام وراك، الله يحييك، يحييك وشرف، عساك طيب، الله يطول، الله يطول، شرفنا. ما شاء الله. يلا مع الكاميرا، مع الكاميرا يا شيخ. 1 2. الله يوفقهم ان شاء الله يا رب، اجمع بينهم خير. حبيبي يطول بعمرك، شكرا شكرا. الاستاذ منصور الدوس وكابتن سلطان بن نصيب، ما شاء الله ما شاء الله، وعريسنا. الاخ بدر الفراشي ومعرسنا اليوم، الله يوفقه ويجمع بينهم بخير. ما شاء الله. تمام. الاستاذ خالد السهلي والد معرسنا، ما شاء الله تبارك الله. اخوي خالد السهلي، يلا حيه، الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. يا هلا والله ومسهلا، شكرا شكرا. سلطان المهنا لاعب نادي الهلال، والله انت اليوم جبت لنا ناس الله المستعان، الله يعطيهم طولة العمر والصحة والعافية. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله، مسك الله بالخير، الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم خير ونعم والله. ما شاء الله. اخوي فيصل ابو اثنين، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله، الله يوفقهم ما شاء الله. فيصل ابو اثنين، يلا يا شباب، وبندر بن عثمان بن صالح، تعال يلا صورة. ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا 1 2 محمد خيري، 3. 1 2 3. الله يوفقهم ان شاء الله يا كابتن ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. يا هلا والله ومسهلا. ثامر بن شجاع، الجميع اليوم يبارك، الجميع يهني، ما شاء الله دامت افراح المسلمين، الله يوفقهم ويجمع بينهم بخير. مع الكاميرا ابو العريس، مع الكاميرا، يلا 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 مع الكاميرا عريس، يلا ما شاء الله مع الكاميرا عريس، عريس، ما شاء الله تبارك الرحمن وهو ارحم الراحمين. خلهم يروحون. ما شاء الله تبارك الرحمن. مساعد بن محمد بن سيار والكابتن سلطان بن نصير. بينهم بخير. يا هلا والله مسهلا. ابو محمد الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم ويطول الزواجات. امين امين، الله يديم الفرحة على المسلمين. ما شاء الله. هلا في خلف الله ابراهيم الطحيمي، بندر بن عثمان بن صالح، اخوي محمد خيري تو اللجه كثيرة، وش تقول للعريس؟ العريس اقول له الف مبروك، الله يسعدكم ويوفقكم ويرزقكم الذرية الصالحة ان شاء الله، ويجزى كابتن سلطان بن نصيب كابتننا المعروف ونجمنا المعروف كل الخير والجزاء. الله يسعدكم ويرزقكم الذرية الصالحة ان شاء الله. الله يسعدك، شكرا شكرا. اخوي ناصر الراشد والمهيدي الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير، والحمد لله على سلامك. يا هلا والله ومسهلا، حياك الله يا بعد راسي. هلا ابوي، هلا هلا. مساعد ومساعد، المساعدين الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير. اخوي الغالي مساعد واخوي الغالي بندر. طيب وينها؟ وانت بعد غالي. اي طيب، مو علشان هذا بندر وهذا مساعد انا مالي شيء. متميز في التصوير. حبيتك. الله يطول بعمرك. اخونا سعد بن سعيد الله يوفقهم ان شاء الله ويجمع بينهم بخير، اللهم امين. قامت الدرعية وقامت الباطن. ونعم والله. قامات الدرعية والباطن. الله يطول من جد والله. أيوة والله يا ابو عبد الله هذا القامات من جد. ونعم والله، الله يسعدك ان شاء الله ولا تهون في. ما شاء الله تبارك الرحمن. اخونا سلطان بن نصيب، اخوي ابو طلال، اخوي خالد الخريني، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم، اللهم امين. اليوم يوم جميل اللي نشوفك ونشوف الاخوان كلهم، الله يسلمك وانتم بصحة وسلامه. كلمة للعريس الله يسلمك. الله يا رب يوفقه ان شاء الله، يوفقنا وياه كل مسلم ان شاء الله، ان نشوف عيال عياله ان شاء الله يا رب. الله يلبسكم ثوب الصحة والعافية. جزاك الله بالخير. مبارك خير اللي انا شفتك بس. الله يسعدك. لا تنساني يوم الثلاثاء. يوم الثلاثاء جميلة جدا لا تفوتك بإذن الله تعالى. جميلة مع المخرج صالح البوزان بإذن الله، ولي الشرف. جزاك الله بالخير. الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. يا هلا والله ومسهلا يا ابوي، حياك. كابتن حسين البيشي الله يعطيك طول العمر والصحة والعافية ويوفق إن شاء الله نواف بن سلطان بن نصيب يجمع بينهم بخير. يا هلا، وش اليوم المبارك اللي نشوفكم؟ الله يبارك، الله يعطيكم طول العمر. شكرا شكرا كابتن. اخوي عبد المحسن الحماد الله يوفق فارسنا هالليل ويجمع بينهم بخير. يا هلا والله ومسهلا، الله يحييك طال عمرك. اخوي مشعل العسرج وشلونك؟ الله يطول عمرك، الله يوفق فارسنا هالليل ويجمع بينهم بخير، اللهم امين اللهم امين. وجهودك مشكورة ومذكوره بالخير. الله يسعدك، لنا الشرف طال عمرك. شكرا شكرا طال عمرك. الدكتور اللواء خالد البدر الله يوفق ان شاء الله نواف بن سلطان بن نصيب ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. يوم جميل نشوفكم فيه بصحة وسلامة. يا هلا والله ومسهلا، شكرا شكرا طال. يا هلا والله وغلا ابو محمد، وشلونك طال عمرك؟ الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم ويوفق شباب بنات المسلمين اجمعين. يا هلا والله ومرحبا، حياك الله. شكرا شكرا طال عمرك. اخوي منصور الحميدي الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير، يستاهل نواف بن سلطان بن نصيب. يا هلا والله ومسهلا، الله يطول بعمرك. شكرا شكرا، الله يسلمك. اخوي سعد المنصور الله يوفق فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. المنصور اهالي بلدة المصانع، الله خلا ولا عدم، الله يوفق ان شاء الله نواف ان شاء الله ابن سلطان بن نصيب. يا هلا والله ومسهلا، وشباب وبنات المسلمين اجمعين. شكرا شكرا طال عمرك. الدكتور نبيل كيف حالك يا دكتور؟ بشرنا عنك. احلى واسعد ما يمكن بهالاحتفال، وربنا سبحانه وتعالى يديم الافراح عند الجميع ويحفظ الامة هذه. الله يسلم. من اهالي الشام وتحديدا من الغوطه، تحديدا من عربيد، اليوم حضورك لسلطان بن نصيب الله يوفقه، يوفق ولده. امين. امين. وشباب وبنات المسلمين. آمين. ونهنيكم طال عمرك بسقوط النظام الظالم. هذا فضل من الله ما ينسى. الحمد لله، والله يديم علينا نعمة الأمن والأمان على مملكتنا وعلى جميع بلدان المسلمين، ويديم عز آل السعود. يا هلا والله ومرحبا، شكرا شكرا طال عمرك. يا هلا والله وغلا، يا هلا والله وما السلام. الله يوفق نواف بن سلطان ابن نصيب. اللهم امين. وش تقول له؟ اول شيء مبروك. نعم. واحسن ما في هالعرس الجمعة اللي شفنا ناس على 30 و40 سنة ما شفتهم. الله شوفوا يسلمك. هالرجال. الله يسلمك. لاعبين نادي النهضة. الله اكبر. وسعد. الله كم اكبر. سنة ما شفناه. الله المستعان. لا، واقول له تو جايب من وبر، قال والله قلت له الرياض، يقول انا جاي من امبريلا بالسيارة. الله يطول بعمرك ان شاء الله. انت طيب؟ الحمد لله. رجولك زينة؟ بخير. الله قل امين. آمين. ان يجعلك على الصراط زي البرق. جعلك. قل امين ان شاء الله. آمين. شكرا شكرا طال عمرك. كابتن نادي الهلال الكابتن حمد الفرج، الله يعطيك طولة العمر والصحة والعافية. وشلونك؟ الله يطول عمرك. طيب ان شاء الله. الله يوفق نواف بن سلطان بن نصيب ويجمع بينهم بخير. انا سعيد اليوم بشوفتكم. طيب ان شاء الله. الله يعطيك طولة العمر والصحة والعافية. اللهم امين. شكرا شكرا. الله يجزاك خير ويرحم والديك، شكرا لك. اللهم امين. الله يسعدك، شكرا يا ابوي. اخوي حيزان بن عبد الله بن حيزان، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم، ويستاهل سلطان بن نصيب وعياله، ويديم افراح المسلمين اجمعين. الله يطول بعمرك، شكرا شكرا. يا هلا والله وغلا، اخوي عبد العزيز القباع، لا خلا ولا عدم. وشلونك؟ الله يطول عمرك. طيب ان شاء الله. الله يطول بعمرك. سلطان، يا هلا والله مرحبا، بشرنا عنك. الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. يستاهل سلطان بن نصيب ويستاهلون، يستاهل عنه وعقبال محمد ان شاء الله، وعقبال شباب وبنات المسلمين اجمعين. صدقني انا بحضر لهم كلهم ان شاء الله. الله يطول. تذاكر، جيات، كل شيء، سيارة، بحر. الله يديم عليهم الافراح ان شاء الله. امين. شكرا شكرا طال عمرك. اخوي النقيب ماجد الرويلي العنزي، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم، ويستاهل طال عمرك العنوه سلطان بن نصيب. الله يسعدك ان شاء الله. شكرا شكرا، الله يسعدك، ما قصرت. شكرا يا ابو. الاستاذ القدير محمد الكنهر، الله يعطيك طولة العمر والصحة والعافية. وشلونك؟ الله يطول عمرك. اليوم حضورنا بزواج نواف بن سلطان بن نصيب، شعورك؟ والله اولا اقول لهم الف مبروك يا نواف بالرفاه والبنين، والله يسعدك. طبعا ابوك ما شاء الله مذكور بالخير، تعامل راقي وصديق عزيز، ويكفي ان نشوف ما شاء الله في هالقصر العدد الكبير المهول ما شاء الله تبارك الله، كله حب في سلطان وفي نواف. الف مبروك. طيب اخوي منصور السويلم، وشلونك؟ الله يطول عمرك. سام؟ منصور الهويدي. ونعم والله. الله، منصور الهويدي ومنصور السويلم وخالد بن على ما قال خريني، الله يعطيهم الصحة والعافية ويوفق إن شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير. يلا تبين نلعب سلة؟ شكرا لك. يلا يلا وين الكورة؟ يلا خلنا نشوف. الله يطول بعماركم. شكرا شكرا طال عمرك، ما قصرت. اخوي فهد الدحيم، الله يوفق ان شاء الله فارسنا هالليلة ويجمع بينهم بخير ويألف ما بين قلوبهم. الله يجزاك خير. يا هلا والله ومسهلا. الله يطول عمرك. شكرا شكرا طال اخوي شلهوب الشلهوب، الله يعطيك طولة العمر والصحة والعافية ويمهلك على عمل صالح. بس والله عجبتني في تصويرك والله. صحيح. والله استمر على كذا. عجبتك ولا حبيتن؟ ها؟ حبيته محبة الابو لولده. ما في كلام. الله يطول. انا الولد ولد الابو. الله يسعدك ان شاء الله ويطول بعمره. من موظفين الاعلام. من الاعلام من الاولين. المخضرمين. التلفزيون. اليوم زواج اخونا نواف بن سلطان. نعم. ابن نصيب، الله يوفقهم ان شاء الله. شعورك؟ الله يسلمك. اللهم امين. ويسعدهم في الدنيا والاخرة ان شاء الله. امين. يا ما ننسى انفسنا بعد. اللهم امين. وياك. لا لا انا مع السلامة، مع السلامة، لا تورطن، مع السلامة، ما لا طال عمرك. ما اقول لكم بعيد. عن التعصب، ما في هلال ما في نصر، كلنا اخوان، كلنا جبل طويل، صح ولا لا يا كابتن؟ اللي تقول لهم متعصبين وش تقول لهم؟ ابدا، كلنا اهل واخوان وكل شيء، الله يطول عمرك. سمعتوا؟ نعم، الله يجزاك. الاخو لا يبعد عن اخوه بسبة الكورة، انتبهوا. لا الله يطول عمرك، اخوان وكل شيء، الله. الله يسعدك، وشلونك طيب؟ رسالة اليوم لنواف بن سلطان بن نصيب. الله يسلمك. وش تقول له؟ عمرك، الف مبروك، وكلنا فرحانين بهذا. الله يسعدك، شكرا شكرا.